السلام عليكم، مرحبا يا شباب. طبعا اليوم معنا شاحن دراجة كهربائية أو شاحن موتور كهرباء. تمام. طبعا الشحن ضيري مثل ما لكم شايفين، هي المقاومة متفجرة. تمام أصدقائي، لين تابعوا معنا. هي رح نثبت الموبايل. طبعا هون مثل ما حكينا المقاومة هون متفجرة. تمام أصدقائي، يعني هي عن طريق العين عن طريق النظر واحد هيك مبين عليه. تمام. نتوجه أول شي على 10 إن 60 أو 12 مشورد. تمام أصدقائي. طبعا هون عم نفك الترانزستور. الشغلة الثانية بدنا نفك المقاومة اللي فيجرة هي لون. تمام. طبعا كلياتنا بنعرف ال 12 إن 60، وهي المقاومة بتجي تقريبا 0.33 أوم. طبعا برتقاني فضي ذهبي. تمام. هاي بنرد بنجيب الآفو أصدقائي. هلا هون الترانزستور ضايرة. تمام. عندي البطارية تبع الآفو فاضية، بقى عم طفيه دغري مشان ما يفصل ويرجع يطفى وهيك. أكلنا راح نجيب مقاومة. بدنا نركب مقاومة. شو رأيكم؟ يعني مبين عليه ضربته خفيفة كمان الشاحن. وهي النصلة تبع الكاوي عم بتطالع بالروح. يلا عادي. هاي حطينا على الدايود. اول اشي بنشوف الفيوز. طبعا الفيوز صاير هون على هالشكل، شايفين؟ هاي جك الكهرباء. هذا الهون الاسود متوجه عليه. الفيوز شغال. تمام اصدقائي، الفيوز شغال، ما في اي مشكلة. الديودات كمان مثل ما لكم شايفين، الديودات كلهم سليمات مع الفيوز. يعني لهون امورنا تمام.
طبعا هو بالعادة بيضرب بفحم. بنحط بالكهرباء. نتوجه هون على المكثف هذا. شايفين هذا المكثف الصغير بيجي 100 ميكرو 50 فولت. تكهربنا كمان 100 ميكرو 50 فولت. طبعا مثل ما لكم شايفين 14 12 فولت 14 12 فولت. تمام أصدقائي. نمسك الأقطاب بالعكس. هاي الهون مثل ما اننا شايفين بوابة المسفت بتعطي بشكل نبضات. عكلن منطفي. طبعا راح افرغ المكثف عن طريق البانسة. في بعض الاصدقاء حيطين لمبة في بعض الهية، بس اخوكم ابو منير بتعرفوا من العجلة وقلة الفضاء يعني حتى ما عم بحسن بصور فيديوهات بالنسبة للكف الالكتروني تبع الدراجة الكهربائية او ان كان الليزريات. عكلن اللي بنقدر عليه اصدقائي. عكلن بالقناة عندي على اليوتيوب يعني صار تقريبا شرح مفصل بالنسبة للليزرية للشاحن الدرجة الكهربائية لهالأمور هي. طبعا لا تنسوا الإعجاب والاشتراك. تمام أصدقائي. وما ننسى عملية التنظيف. طبعا هون تقريبا الأمور جاهزة. الأمور جاهزة. تمام شباب. وهون عندنا شغلة مهمة. المكثف الخرج هذا الهون شايفين 220 ميكرو 100 فولت او بيجي 330 ميكرو 100 فولت. بنفحص عليه ما يعطينا شورت. تمام اصدقائي. اذا في شورت على الخرج او الترانزستور دايود ضارب مشورت، هالقطع اللي غيرناهم مباشر راح يردوا يضربوا. هلا بنحط بالكهرباء. بسم الله. هاي اشتغل الضوء الاخضر والاحمر. هاي طفينا الافو. وهلا رح نحط الفيش على الاختبار. جاهزين اصدقائي؟ حتى الفيش طيعناها. هاي المروحة مثل ما يكون شايفين. عفوا هون هاي المروحة. طبعا احمر واخضر في وضعية الاستعداد. هلا هيك الامور تمام اصدقائي. هيك فصلنا الشحن. هيك عم يشحن وشغالة مروحة التبريد. طبعا مثل ما شفنا بالفيديو الشاحن ضيرب. تمام. طبعا وقت اللي بتفجر المقاومة هي الهون الشاحن هون بتقطع كهربته يعني ما بعد بيشتغل. وال20N60 مو بشورت لأنه هذا موصول على الترانزستور. تمام. وأخوكم أبو منير. نتمنى الكل يستفيد. ولا تنسوا الإعجاب والاشتراك في القناة. السلام عليكم.